الله يسعد المرأة الحلوة بهالبلد. هيك وين ما بروح صريخ وزقيف وتخزيق يا شو بتعب عن جد. ايام بقول يا ريتني بشعة هيك، شو بعمل؟ كب acide على حالي ترتاح. ما في امشي على الطريق، عن جد ما في امشي على الطريق. يا شو بلطشوني، يا شو بلطشوني. اجا الاشقر يقبش، معقول البقلاوة صار له اجرين؟ ايه شو بيقولوا لي، معقول البقلاوة صار له اجرين؟ وكلهم بيقولوا لي ياي شو اطول من كريستينا سوايا. وبلا كعبكم، بلا كعب حافي، بصيروا لي اطول من كريستينا. هيدي miss وهيدي miss. miss بوجهك. ايه بتعب كتير بس ما برد، انا جنتلمان بستحي، ما برد ما برد. شوفوا اول طلعتي، يا اول طلعتي مش يعني وقتها كنت صبية، اول طلعت بيتي، اول طلعتي لان بعدني صبية. يي ذكرت نسيتوني المختار، وين المختار؟ انا شو جاي اعمل مختار؟ عصيرة صبية تذكرت مختار. هيدا صوت فادية الشرقة يما غلطان. هيدا صوت بابا نويل ولا المختار؟ كيف قال شراء الكرام؟ بالمرة يا مختار، بالمرة. خير يا فادية. معقول يا مختار شو عمل فينا الوزير بارود؟ جاي احكيك بالموضوع. شو عمل؟ شو عمل فينا؟ منزلنا اعمارنا كلنا على لوائح الشطب على الانترنت، بهدلنا، مسح فينا الارض، كل شيء undercover قلنا بنعمله بكل حياتنا، نزعلنا كل شيء. ولو يا وزير بارود، ما نحن بنحبك وبنشجعك وبندعمك، بتنزلنا اعمارنا على الانترنت ليه؟ طب ليه؟ بقول لك يا فادية، هيدي اجراءات ضرورية مشان تكون الانتخابات نزيهة. من هي نزيهة؟ اخر هم نزيهة وصلتها كلها يا مختار. عمر المرأة هيدا شيء كتير شخصي وحساس. لا انا بدي اعرف زياد بارود وزير داخلية ولا وزير شؤوننا الداخلية؟ لا حدا يقول لي. ولو شو عملنا لك يا وزير بارود؟ دعسنا لك بالبقدونسة بركي النعنع، ما بعرف. بقول لك يا فادية، هيدي اجراءات ضرورية لتكون الانتخابات نزيهة. لك يا مختار، اذا البلد والانتخابات بدهم يثبتوا على حساب صحتي انا، على حساب كرامتي وشرفي وكياني، عمره ما يكون. شو طلع لي؟ شو انا طالعه نايبه رح اعمل مستقبلي يعني؟ ايه شو ناقصني؟ ما اجت فكرة على مختار؟ أنا ما فيي أترشح على النيابة؟ لا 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 يا فادية، شو بدك بهالشغلة؟ مش لإلك هالشغلة. ليش مش لإلي مختار؟ أنا ياما شجعوني بس ولا مرة فكرت فيها. ليه مش لإلي؟ كل الناس بتحبني، tout le monde m'aime. أحو هلا إذا بتسأل هون أكيد كله بيدعمني بالانتخابات. شفت؟ طيب عن أي دايرة؟ لحظة قولوا وراي، 1 2 3 فادية يا حياتي كلنا سوا. 1 2 3 فادية يا حياتي، 3 2 1 فادية بدها 1 2. لا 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 لا، بده شغل. مش مشكلة، بظبط الشعار بشتغل عليه. بس أهم شي مختار بدك تشتغلي منيح عليه. أهم شي خلص قررت بدي أنزل على الانتخابات، نازلة. طيب عن أي دايرة بدك تنزلي؟ يلا دايرة الحايك الصالومي حسب العجقة، ما فرقانة معي، بس بدي أنزل. وبتعتقدي رح تنجحي؟ طبعا، وفرضا ما نجحت maximum maximum بعيد سنتي. بعد صغيرة أنا مش مدوبلة ولا مرة. طيب يا فادية، اللي بده يفوت على المجلس النيابي بده يكون عنده مشروع انتخابي. طبعا. طيب أنت شو مشروعك؟ أعمل لي قرشين. لا لا لا، عرفت شو مختار؟ بالعكس بدي أخلص من هذا الدين العام، بدي أخلص. مجرسينا يا مختار، مش مخليين بلد مش ياخدين منه مصاري. الهنود الحمر بدهم منا مصاري. ما إلنا عين نسافر وين ما نسافر، خاصة بالأزمة العالمية اللي بصيروا يجاورونا الأجانب، من يردوا لنا مصرياتنا قبل ما تقصوا تصرفوا وتعملوا shopping. إيه بدي أخلص منها هاي. مختار أنت فيك تساعدني كثير بالانتخابات، أنت مفتاح انتخابي مهم بالمنطقة. لا يرضى عليك يا فادية، أنا على مسافة وحدة من الجميع، ما بدي زعل حدا. حرام، أنا على مسافة وحدة من الجميع، أنا متفقة كلهم رفقاتي الأحزاب، مين بدك اسألني. قوات اللبنانية متفقة معهم، أنا الأرزة هن الخط الأحمر. الحزب الاشتراكي، ليك شو انبسط وليد عبود. حزب الاشتراكي ما حدا بيشجعهم قدي، عندي اشتراك مطر واشتراك كهرباء واشتراك دش. مين بدك؟ لك كمان شو انبسط وليد عبود. حتى حزب الله في طريقة، طهر نعي وبفوت على البرلمان كثير لذيذين جماعة. مخمت بالسنين ضربتين fil de soie. بحب يكشف استاذ علي عمار، اهلا وسهلا في قلبنا ونحن مفتوحين للجميع. يه شو بك يا مختار بتحط عصب الدوليب؟ طيب يا ستي مفتاح انتخابي مفتاح انتخابي، بس برجع بقول لك شو بدك بهالشغلة. يا مختار شو بك انت ضدي ولا معي؟ بدي اعرف. بالنهاية البرلمان بحاجة لدم جديد، بحاجة لعنصر الشباب، مين في غير صبية بهالمجلس؟ ولو عندك نايلة تويني نازلة. لا شو بدي بالصغار؟ الصغار رح نعمل لهم طاولة الأولاد تاع حد البرلمان، bonjour pyramide، ساندويشات pain au lait، pâte à modeler، c'est la danse des canards، les canards. لا عم بحكي الكبار، مين في غيري صبية؟ انه okay ست ريدا جعجع بعتبرها اختي الكبيرة، منا من جيلي. بس غيرها مين؟ عندك غنوة جلول. غنوة جلول من جيلي، شو جابني لأيام الجلول والتمر الهندي على القنينة ما شايفتها. يه أنا ساحة البرج ما بعرفها مختار، مش أيامي. لك أنا تنين أهل الكلب زبطوك كنت عم فرم. صغيرة أنا 25 oui même pas. ما في، مين في؟ خلص هون عندي أنا الصبية، مين في غيري؟ طيب جيلبرت زوين. يا نيالها جيلبرت زوين مختار، نيالها بحسدها لجيلبرت زوين، عن جد بحسدها. عشو؟ يا زلمة شو انه تحط راسها على كرسي المجلس بتغفى مثل الطفلة. هيدي نعمة ها، قد ما كانت الجلسة 3 ساعات، جلسة 6 ساعات، 9 ساعات، شعراتها مثل الكسان بتنام، شحالها. نحن بتختنا ما عم نخفى، والله بتختنا ما عم نخفى يا مختار. اخذ العين عنا هالمرة كيف ما كبيتها بتجي نايمة. خلاصة أنا أكثر وحدة صبية وحلوة بالمجلس، إيه أما لا؟ انتبهي بما أنك حلوة بكرة يتحركشوا فيك النواب. مين بده يتحركش فيي؟ مصباح الأحدب مثلا. يا حرام ما تقول هيك مختار، وإذا أحدب الدنيا مش بالشكل. شو ذنبه إذا ما عنده الكاريزما تبع مصطفى علوش؟ مصطفى علوش شو هالكاريزما؟ وأنطوان زارا شو هالكاريزما؟ Italian style. طيب سليم عون شو رأيك فيه؟ سليم عون يا شو بحب راسه لسليم عون، يا شو بحب راسه لسليم عون، بحسه على السكين يا سليم. يا كلهم مهضومين. بس بتعرف مين أكثر شيء قتلاني هم وخايفة بس التقى فيه إذا بلتقى فيه؟ مين؟ وليد بيك. وليد جنبلاط. يا شو قتلاني هم وليد جنبلاط يا مختار، بكره بلش يسألني أسئلة صعبة ما ورائيات، إلى أين؟ ماذا بعد؟ إلى متى؟ شو بدي جاوبه؟ شو بدي أقول له؟ إذا قال لي إلى أين شو بقول له؟ واصل على راس المفرق؟ ما بتمرق. شو ماذا بعد؟ شو ماذا بعد؟ في مشاوي، في ني، يعني كثير خايفة. رح آخذ معي كتاب 1000 questions et 1000 réponses. أول سؤال تاني مسقطت له كتاب ماشي بطريقي. إيه ما بدي أفكر دخيلك، بدي أركز على الأشياء الحلوة. بتعرف أنا شو أكتر شي نقطة ضعفي؟ شو؟ شفافة لحسين الحاج حسن. حبيبي. بس يكونوا مزعلينه بشي جلسة طالع مشفتر، هيدي التحتانية مثل الإرباج. ما بيصير له شي إرباج ومنه وفيه. أحا شو صعبة حياة الكوافار. كل الشباب بتحبك، كل الشباب حلوين، مين ده اللي ما يعرف دودو؟ مين ده اللي اتخطى حدوده؟ أو Hi نونو. تاتي حياتي، نوختي الصالون، شو هال surprise يا hi chérie. نو نو، شو هالبوبي المهضوم هيدا؟ شو هالبوبي؟ كوتي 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 كوتي. انا زميلي رفيق خيي، هيدا البوبي خيي. كيف يعني خيك؟ ما مثلي مثله، عايشين عيشة كلاب. كيفك نونو؟ كيفك يا حلوة؟ ما معه شو هالجمال، شو هالجسد، شو هالشفاف، شو هالمنخار. خبريني تاتي، شو بتعملي تضليك هيك حلوة وبال؟ بتعرف نونو؟ شا شا يا يا. بتعرف نونو؟ تعبت يتغزلوا لي بجمالي الخارجي. no. عبالي اتعرف على شي شب. وانا كمان. يتغزل لي بجمالي الداخلي. والله شو بدك اقول لك يعني؟ يقبرني كبدك او يقبروني رويك. مصرانك انا wow غليظ. مصرانك الغليظ بيقتلني. عسيت الغليظ كيفه؟ خيك الغليظ سكسي. منيح. وهلا خلص دبلومه بال nutrition. بال nutrition والله. ليكي عنا اوضتين بالبيت بدنا nutrition. عيتيلو بعده عم يلعب جيتار. بكره عنده concert بالقاهرة. والله نيالو رايح يلعب بكايرو. ان شاء الله يلعب منيح. يا عليك شو ازعر. آي انتبهي اعمل شفط وجعتيني. نونو please عجل لانه جاي صاحبي ياخذني من هون. لمين صاحبي يا زهرة؟ تعرفت على ظابط باليونيفيل. ظابط؟ ما تقولي لي طلياني؟ oui. No, I hate you, I hate you. بدك تعرفيني عليه؟ ايه هلا بعرفك عليه، جاي ياخذني من هون. بورت شابو على ذوقك يعني عن جد. بس please نونو ما تتسأل عليه لانه منك ستيلو. اكيد مني ستيلو، معنا قلم باركر حياتي. اوباما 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 blue اوباما blue. شو مبين عم تغني لاوباما؟ ايه بحبه لاوباما، ما انا نقطة ضعف السود. Once you go black you never go back. شو في ما في؟ شو المستجدات؟ ما في شيء. no no. لك شو في؟ شو في نقستيني ياي يا حرام. شو؟ بتعرف شو صار بيزبك؟ يزبك يزبك؟ شو صار بيزبك؟ طالع اوتوستراد بعبدات بالليل. ايه وقفوه 3 رجال على الطريق. ايه نزلوه. ايه ايه وشلحوه. wow السيارة وال portefeuille. أقول إذا أنا بنزل أتمشى بلا سيارة وبلا portefeuille شو معقول يشلحوني؟ شو؟ لا عن جد شي بخوف نونو، شو عم نسمع قصص ولك ما بقى في أمن. مزبوط ما بقى في أمن، أنا ما بقى استرجي روح لمطرح لوحدي بالليل، صاير وين ما عم روح عم باخد معي الماما. بتعرفي ليه؟ لأنه العالم جوعانة يا تاتي. مزبوط العالم جوعانة، ما زال علبة أكل للبوبي ب 35 دولار. العالم جوعانة. ها؟ امبارح ايه طابة كتير cute ب 70 دولار. بسيطة. ولا ما بحق له الكلب يلعب. بسيطة بسيطة. ولا لازم نتظاهر لناخذ حقوقنا. بسيطة روقي روقي. لك شو روقي؟ شو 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 روقي روقي. شو روقي؟ روقي. ما زال قنينة شامبوان لل puces ب 50 دولار. لل puces؟ ايه puce امهم. لك روق يا نونو خوفته. ايه كوتي كوتي. يعني للصراحة كان أنا بدي أحكيك عن الحالة الأمنية والانفجارات وحصار غزة، بس ما بقى لي عين قدام مصيبتك. لا عن جد شي بخوف نونو، بس بتعرف شو؟ منيح اللي انتخبوا رئيس وريحونا. ايه مزبوط، بس شو هالانتخابات الحلوة عملوها للرئيس من بعد الدوحة، شو هالحفلة الحلوة، شو اجا ناس وعالم ومبعوثين، ضلهم مبعوث فايت مبعوث داير، مبعوث فايت مبعوث داير. يلا يلا هلا بخلص لي. شو هيدا؟ شو هيدا؟ شعر شفت الشعر، شو هيدا؟ ازرق؟ ايه ما انا احلى لونين عندي الازرق وال bleu. ما عندك orange؟ يي طلعي منهم هالحركات بقى ازرق و orange. ليه انت بعدك معه؟ ليش انت منك معه؟ هلا اذا بيبدلوا ال orange ببنان انا بصير معه. بس مش بنان ابو نقطة، ايدك صغير. يا حبيبي لو ما الجنرال كنا من زمان فتنا بالمجهول. إيه انا ما بدي فوت بالمجهول، انا بدي مجهول يفوت فيي. Buonasera tati, come vai bambina? Te amo tati bambina. ايدك عنا، ايدك عنا، ايدك. Your hand, your hand from her. تاتي، شو الحركات اللي بالصالون؟ please قدي محل، قدي محل. يا وين فكرة هذا محل محترم please. هلا هيدا الظابط تبعيك؟ لا ظابط منيح. ليك اجره شو كبيرة. Questo parlo amico. Your foot very big. How much centimeter? سنتيمتر. Your foot foot خليك هون وعتفل. Wow. نونو. Vaffanculo تاعتي. خلينا نعرفوا على كرم الضيافة اللبنانية. Hi, me, I am Nunu. Nunu, come va? Bene, Nunu. Yeah. Me, I am PDG. PD. PDGita. PDGita? Di Salona, de coiffura. Coiffura. Mi ti amo Italia. Ah, grazie. Ai, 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 shaftito. No capito, shaftito. Mi ti amo shaftito like this, yeah. Mi ti amo Gucci, mi ti amo Dolce Gabbana, mi ti amo cavalli, look cavalli here, cavalli معاك. نونو. شو؟ طب please جيب له كرسي ليقعد. ولا شو ليقعد؟ خليه واقف احلى. لك شعراته، لك شعراته، اذا بلا جل وهيك كيف لو مع gel؟ Sorry جيوفاني، me put you gel for شعراتيتو، okay؟ شعراتيتو. You يونيفيل، يونيفيل، you no فيل. Stay here. One moment. Non capito شعراتيتو تاتي. Sorry تاتي، الجل يحو تحت. يا الله معلق الجارور. دنيا ساعديني. You like lasciatemi cantare. معقول شو حلو انت، كتير حلو. شو يعني كتير حلو بالتلياني؟ Molto bello. Molto bello؟ لا لا جيوفاني، you molto. No, you No, you molto. Molto. No, you molto. Okay, you molto, mi molto. But you molto bello كمان. No, molto bello, molto bello. Molto bello, Giovanni. What's your family name? Giovanni Dandalero. Molto bello Dandalero. لا. Take me to hospital ما في. Okay, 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 okay. Where are you going? I'll take him to the hospital. Yeah. What hospital? To my hospital. تاتي مش منك مفكرة رايحين نطبق ال 1701، منبلش بواحد وبيضل في 1700. Bye, lasciatemi cantare. Lasciatemi cantare.